بالفرح، ولازم بقى نكمل بالفرح لأنه صرنا كثير. الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا ربي. يا حبيبتي ألف الحمد لله حبيبي الله يستر ان شاء الله، الله يستر ان شاء الله، والله يديمه ويوسخنا هالبلاء لولا منه ما نحن ما شفناه. الو هلا يا هلا، الحمد لله وصلنا على سوريا، الحمد لله رب العالمين، والله الحمد لله رب العالمين، وصلنا الحمد لله، الله يسلمك يا رب، خلي لي اياك يا رب، الحمد لله. سوريا اللي طلعتنا من القوقعة وخطاها. شكرا لاخونا الجيش العربي السوري، بشكر حبات عرب الجيش العربي السوري، لولاها ما كنا طلعنا. بنقبل اقدامهم، بنقبل جبهاتهم، الله يحميهم، الله يحميهم يا رب، الله يفرجها على كل المخطوفين بجاه سيدنا الله يديم عز الجيش. لسه في مخطوفين، لسه في مخطوفين، الله يقويكم. لسه بدنا اياهم يطلعوا ان شاء الله بدفعات حتى نولد كلياتنا من اول وجديد. لسه في عالم ناطره هونيك، ولادتنا كلياتنا، هي ولادتنا كلياتنا، هذا هو النصر. في عالم جوا الاسر يا استاذ، في عالم مجنونه هلا. في عائلات منكم عندها مفقودين، ونحن وكل مفقود هو ابن لنا. في عائلات عندها شهداء، في عائلات عندها جرحى، ونحن بنهتم بكل هدول. كل واحد مفقود الدولة بدها تدور عليه. عم تسمعونا؟ والله بس شوي زيادة.